الفطير المشلتت الفلاحي الكبار والصغيرين بيحبوه، وخصوصا بقى لو انتي عملتيه في البيت بايديكي وبنظافة وبطريقة فرد اول مرة تشوفيها على اليوتيوب. طريقة فرد سهلة جدا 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 جدا، هتخليكي تعملي الفطير ده في غمضة عين، في غمضة عين 5 دقايق، وتكوني عاملة احلى فطير من ايديكي في البيت لولادك. حاجة كده تحفة تحفة يا جماعة. جربوا وشوفوا الفيديو واتفرجوا على الاخر، هتعرفي وتشوفي ازاي الفطير ده فردينه بطريقة سهلة جدا. تابعي معايا الفيديو، مفهوش اي مقادير، كل الحكاية دقيق ومية وهتعملي احلى فطير، احلى فطير وبطريقة الفرد ممتازة. تابعوا معايا الفيديو ونشوف المقادير ونبدأ الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. فطير زي ما انتوا شايفينه مورق طري في منتهى الجمال. شايفة التوريقة، شايفة التوريقة. الفطير تحفة يا جماعة، تحفة جدا. يلا بينا نبدأ الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. المقادير معايا انا هنا نص كيلو دقيق هعمل بيه فطيرتين. طبعا انت بقى براحتك على الاخر، عايزه تعملي فطيره كبيره هتعملي ايه نص كيلو دقيق فطيره كبيره، عايزه تعملي فطيرتين نفس الحجم اللي انا عملته هتعملي. يعني الفطيره اللي انا عملتها الحجم ده بتتباع كده في الافران واحده ب15 جنيه، فانت لما تعمليهم اتنين بنص كيلو دقيق يا سلام، يعني انت هتجيبيهم بره ب30 جنيه، مش ممكن هيكونوا بالنظافه او بالجمال اللي انت عاملاه في البيت. جربي بس كده وجمدي قلبك وخشي اعملي الفطير، هتعملي فطير ممتاز ان شاء الله. شوفوا بقى معايا ايه النص كيلو دقيق. انا حطينا طبعا عليه الدقيق منخول. لازم يا جماعه الدقيق دايما يكون منخول. طبعا زي كالعاده، ودايما اللي متابعيني عارفين ان احنا بنحط رشه الملح في قلب الميه علشان تكون معانا عرق بسرعه، ما نقعدش نعجن كتير ونتعب. تمام. انا هنا حطيت نص كوبايه ميه على نص كيلو دقيق، وهنبدا نزود شويه شويه في الميه لغايه ما هياخد معانا حوالي كوبايه ميه دافيه، او ميه من الحنفيه عادي برضو مش هتفرق، لان احنا مش حاطين خميره. تمام. تمام. هنقلب بقى كل ده كده مع بعضه ونبدا نعجن، وهنحط الميه شويه شويه، يعني هنزود الميه، باقي الميه شويه شويه. انت ممكن تاخدي اكتر من كوبايه ميه وممكن تاخدي اقل حسب الايه الدقيق اللي عندك هتشرب الميه قد ايه. تمام. تمام. العجينه دي طبعا لازم تتخدم كويس قوي في العجن علشان تعملي فطير مشلتت كويس، لازم العجينه بتاعتك يبقى لها عرق، فهتعجنيه شويه. عندك عجان اعجني يا ستي في العجان وريحي ايديكي، ما عندكيش عجان اعملي زي ما انا هعمل كده، وحطي بس اهم حاجه رشه الملح في الميه هتساعدك جدا تكوني عرق بسرعه. تمام. تمام. انا بقى هنا هفضل اعجن كده لغايه ما تكون العجينه معايا كده وتلم العجينه وتبقى ناعمه معايا ويبقى ليها عرق. بعد كده حطيت ايه، حطيت معلقه زيت واحده بس كده الم بيها العجينه. تمام. الافضل يعني ان انت تحطيها في الاخر كده زي ما احنا ايه متعودين في العجين اللي ليه عرق، لازم نحط ايه الزيت او الزبده في الاخر نلم بيه العجينه. تمام. هتحسي كده ان العجينه فكت منك كده شويه، لا ما تقلقيش، اعجني شويه هتلاقيها لمت تاني. وطبعا كل ما هتعجني كل ما بتديكي العرق الحلو. انا بوريكي هنا، بصي اهي العجينه بقت عامله زي الاستيك كده. انا هنا بقى خلاص كده خلصتها. هتقعدي تعجني فيها حوالي ربع ساعه، من 10 دقايق لربع ساعه، بس هي ممكن تاخد معاكي اقل كمان من ربع ساعه، لان احنا حاطين الملح في قلب الميه فما بتاخدش وقت كبير. هنسيبها بقى ترتاح كده حوالي نص ساعه. كل ما بتريحي العجينه كل ما بتلمش معاكي وانت بتفرديها. انا هنا بقى بعد نص ساعه جبت صينيه وحطيت فيها زيت، وهبدا اقطع العجينه دي 10 كور صغيرين وكورتين كبار، 10 كور صغيرين وكورتين كبار. تمام. تمام. الكور الصغيره حوالي كده عامله زي حجم البيضه. تمام. 10 كور زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي، 10 كور صغيرين وكوره كبيره. يعني الفطيره يا جماعه حوالي الفطيره 6 كرات، الفطيره 6 كرات عشان احنا نعمل نص كيلو دقيق على فطيرتين. تمام. اهي دي كده بقى الكور الكبيره. دلوقتي هوريكم الصغيره هتبقى شكلها عامل ازاي. هكورهم كلهم
تمام. وهسيبهم وهحطهم في الصينيه المدهونه زيت، وهخليهم يرتاحوا كمان حوالي ربع ساعه، وبعدين هنقولك هنعمل ايه. اهو هنا بقى دي الكور الصغيره، هتعمليها كده زي بقجه، وببطن ايديكي هتكوريها وهتسيبيها عشان ترتاح. كل ما هتدي العجين ان هو يرتاح وتديله فرصة يرتاح، لما تيجي تفردي هيتفرد معاكي بسهولة جدا من غير نشابة. احنا هنفرد العجين النهاردة ونعمل الفطير من غير نشابة. يعني انت مش هتستعملي نشابة، لو ما عندكيش نشاب ما تقلقيش، مش هتحتاجيها في فرد الفطير المشلتت. هنخلصها من غير من غير نشابة. انا هنا بقى هخلص الكمية كلها وهكورها وهسيبها ترتاح، وبعد كده هوريها لكم. هنا بقى انا معايا زبدة. طبعا هو لو عندك زبدة فلاحة طبعا هيبقى احسن، بس دي عندي زبدة وسيحتها، وبعد كده حطيت عليها ربع معلقة بيكنج باودر، وهقلبها مع بعض كويس، وبعد كده هقولك هنعمل بيها ايه. ربع معلقة بيكنج باودر، تمام. يعني لو انت هتعملي كيلو دقيق هتحطي نص معلقة بس كده. قلبتهم بقى انا كده بالشوكة، دوبت البيكنج باودر كويس قوي في الزبدة. اجيب بقى الكور الصغيرة في الاول، تمام. اهو بتفردي بتفردي بالزبدة اللي احنا لسه حاطينها دلوقتي وحاطين عليها البيكنج باودر. هنفرد العجينة كده دايرة صغيرة ونحطها على جنب، وهنبدأ نمسك الدايرة التانية. شوفي بقى، انا بقولك ان هي طريقة فرد سهلة جدا جدا جدا. اديكي شايفة اهو، احنا ما عملناش اي حاجة، ولا فردنا بقى، ولا خليناها بقى تبقى لغاية اخر الرخامة، ولا اخر الترابيزة، ولا الكلام ده كله. مش هنعمل كده خالص خالص، وهتطلع معاكي برضو مورقة، وهتطلع زي الفل. وهتشوفي دلوقتي الطريقة والتفاصيل بتاعتها عاملة ازاي. هنعمل الخمس كور كلهم بنفس الشكل. ديكي بس معايا كده وانتي هتشوفي الطريقة قد ايه سهلة وقد ايه بسيطة، وهتعملي الفطير المشلتت في غمضة عين، اللي هو كان حاجة صعبة بقى يعني وكده. لا، ده انتي هتبقي استاذة فيه من اول مرة تعمليه. شايفة العجينة سلسة ازاي؟ العجينة ناجحة جدا، بسم الله ما شاء الله عليها. بتتفرد معانا بكل سهولة، ما بترجعش تاني يعني، ولا بتعمل. لا، دي سهلة جدا في فردها. شايفين؟ بس هنقلهم بقى على صينية، وهبدأ افرد الكورة الكبيرة. بعد كده هقولك هنعمل ايه. برضو هنفرد بالزبدة. بصوا الفرد كله اهو بايديا، ما عملتش اي حاجة بالنشابة. شايفين؟ ولما تعمل معاكي الفقاعات دي تعرفي ان العجينة بتاعتك ناجحة جدا. بس هتفرديها بقى لغاية اما تبقى معاكي يعني السطح اللي تحت باين معاكي كده شفافة خالص كده. بس ما تقلقيش، هي مش كبيرة قوي، مش هتفرد معاكي كتير، مش هتقعدي تفردي فيها كتير. هي العجينة ما شاء الله عليها بتفرد معاكي بطريقة سهلة جدا. هنديها بقى زبدة من فوق كده من على الوش. طبعا كمية الزبدة انتي اللي انتي عايزاها حطيها. انا هنا ما حطيتش زبدة كتير. طبعا لو اتقطعت منك مفيش مشكلة، انت تقلقيش خالص. انا بقى حطيت على السطح كله زبدة، وبعد كده هبدأ اجيب الفطير الصغير، الكور الصغيرة اللي احنا فردناها. شوفوا بقى هنحطهم ازاي اهو. وكل واحدة نحط عليها زبدة، نحط التانية فوقيها ونحط لها برضو زبدة، لغاية ما نخلص الخمس كور.
بس. وهنجيب بقى سكينة هنقطعها بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده حوالين الدايرة اللي احنا عملناها في النص دي. بس. ونمسك بقى كل واحدة ونحطها فوق الفطير كده بالشكل ده، وكل مرة هنطلع واحدة هنحط فيها ايه زبدة. وتعملي تفردي وتحطي لتحت، ماشي، تحطي الطروف لتحت اهو. وبس. وهتجيبي الصينيه اللي انت هتخبزي فيها وهتحطي الفطيره عليها ترتاح لمده 10 دقايق، لمده 10 دقايق. بس دهنت الصينيه سمنه او زبده او زيت اي ماده دهنيه. وبعد ال10 دقايق هبدا افرد الفطيره على الصينيه لغايه ما تتفرد على الصينيه كلها، ونبدا نحطها في الفرن. التسويه بقى هتكون على درجه حراره 200، تمام، على درجة حرارة 200 فوق وتحت في فرن الكهرباء. فرن الغاز هتحطيها في الرف الوسطاني على درجة حرارة 200 برضو. ويا ريت تحطي صينية تيفال او صينية بس بلاش ألمونيوم تكون فيها شوية مية وتحطيها تحت عشان تطلع البخار عليها ما تنشفش منك وهي في الفرن البوتاجاز، تمام. وهي بقى دلوقتي هوريها لك واوريكي حتة منها. ولو عجبك الفيديو متنسيش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، تمام. شايفين تحفة جدا على فكرة، جربوها هتعجبكم جدا مش هتندموا لو جربتوها. اعملي حتى ربع كيلو دقيق بس وجربي اعملي فطيرة واحدة شوفي هي قد ايه هتنجح معاكي، قد ايه هتطلع ممتازة. ودايما دايما هتعتمدي الطريقة دي في الفطير المشلتت بعد كده ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو جديد ووصفة جديدة، مع السلامة.